خلص ذكرني، يلا تعال مشان ما يزعل الحمادات. شكرا لحمادات مصر ليبرو قلبي، شكرا لحمادات الأردن، شكرا لمحبة فلسطين الغالية وليبيا وتونس والجزائر اللطيفين والمملكة والكويت وقطر طبعا تاني حفلة بحياتي، لبنان اللي تقبر قلبي كمان. ثواني ذكرني، لا والله شعبيتي واسعة طلعت، طلعت عالمي والله، طلعت عالمي عند جمهور بكل مكان. واخيرا وليس اخرا وختامها مسك، بلدي وولاد بلدي سوريا اللي يقبروا قلبي بجاه الحق اللي هن بظهري. وعلى رأس القائمة دولة الحمادات، لأنه هدول هلا قريبا حيستقلوا. هلا المهم ما ضيعوا السيرة، أنا جايكم بطلب وإن شاء الله ما تردوني خايب. من زمان حاب أطلب منكم هذا الطلب، بس كنت عم حاول لاقي الوقت المناسب، وأنا اليوم بقدم لكم شيء كتير حلو وتعبان فيه، فصار وقت ردولي الجميل. جوزوني. بعد رمضان، بصبر لبعد رمضان. خلص انا قررت طلق انا وعنتور، حياة الوحدة هي ما بقى تناسبني. ايه بتفرحوا فيي؟ طيب انت اعطينا مواصفات وما عليك. بس يا بلح طلع زيت الدنيا. Good questions. يكون عنده جناحين ومنقار وشخصيته قوية. لا لا ما بدي اتجوز عنتو، خلص انا طلقته. عضني وعلاقة toxic صراحة. زلمة نقاق بشكل مش طبيعي للأمانة. بعدين انه مخه سميك، انه شو ما بقول له شو يا عمي بضل عيد شو خلص شو يه. بعدين لشو بدي اتجوز؟ لكن يشرب المرطبات مثلا؟ هسه صارت فقرة ثابتة. ليش حاليا؟ Good question صراحة. هي ال ايه مشان هيك. عم لك من الاول انا ما حدا بيحس علي. العدد طلع معكم فوق ما لساتني متواضع بعد ما صرت عالمي. صراحة هي الحمد لله رب العالمين هيك باين الراحة على وشي، لأنه سر سعادتي اللي حرفيا أنا هلا عايشها هي الاستقرار، النجاح، حب الحمادات، كل هاي الشغلات عم تأثر على سعادتي اليومية كلها مع بعض. الحمد لله. شو هالدقن هاي تكرم. ضليتوا تضحكوا على دقني أول شي، لكن ربنا كبير، ربنا كبير. ايه، النجاح، الحمادات، شو كمان، السفر، كل هاي الشغلات بتعمل سعادة. ايه، والاستقرار يعني عموما اللي انا حاس فيه هلا. ما ضل مطب وما اكلتوه. شلون اشرح لهم؟ Welcome to Lebanon. حادث. حادث مو مطب. لا، الامور بخير. كنموت عليك، ولو انا كنموت عليكم وكنبغيكم وحنان. سمعت انك بتنام 16 ساعة. كذب وافترا، كذب وافترا. انا عندي ارق اصلا وعندي صعوبة نوم بس. يول ليك والله صوتي حلو، ليه ما بعمل فنان؟ على فكرة كنت جاي اقول لك. والله. اي والله. بصير عندي جمهور. ليش لا؟ في احتمال تصير عالمي. يا رب.